واش يا الدوك؟ سلامة. نسقسيك. نعم. شكون هو الاخطر، الغبي ولا الجاهل؟ الغبي هو الخطير، الغبي هو الخطر. الجاهل c'est au choix. الجاهل ممكن انسان ما ساعدتش الظروف، ما ساعدتوش، ما قراش، ما تعلمش. بصح غبي يا صاحبي. Déjà الانسان كي يكون ينزاد، الانسان يجي الى الحياه، يعطي له ربي راس مال تاع الذكاء، يعطي له راس المال تاع الذكاء باه démarrer به. وين رجعت راس المال تاع الذكاء؟ وراه هذاك الذكاء اللي جمعك كانسان. انت تولد ذكيا، من بعد تكبر تولي غبي. راس المال حاسبك عليه ربي يا صاحبي. جاهل، الله غالب، يولد الانسان جاهلا. اذا تعلم اللهم بارك، اذا ما تعلمش يبقى جاهل يا صاحبي. الغبي المشكل ما عندوش même pas شويه les unités تاع الذكاء باه يعرف بلي هو غبي. ما كاين كيفاش تقول لي انت بصح، ولكن يا ربي استغفر الله، لو كان الغبي والجاهل يدوكلوا في انسان واحد استعمار اي مع مرض.